Médecine esthétique gynécologique تنجم تمس plusieurs tranches d'âge، معناتها عدة أعمار. تنجم تمس النساء الصغار اللي ما عندهمش مشاكل هرمونية، ولا كما قال قبل الدكتور مثلا بعد ولادة الجرح ما يلحمش بالقدا ولا تصير une infection ولا حاجة وتولي فما آلام. هذوما نجمو احنا نقترحوا علاجات يا جراحية يا médicales à travers الدويات ولا زرارق ولا لازير ولا حاجة. وفما زاد ال médecine esthétique تنجم تخص ساعات حتى بنات أصغر، مثلا كيما المشاكل متاع les petites lèvres، الشفرات عند البنات الصغار في بعض الحالات، ولا حتى أكبر شوية، مش لازم صغار، même plus âgées، تنجم يكونوا طويل شوية ويتقلقوا في الرياضة، يتقلقوا كي يلبسوا حوايجهم، يتقلقوا كي يعملوا sport، يتوجعوا، donc يلتجئوا يجيو وحدهم ولا يجيبوا امهم ولا حاجة، ولا حتى بعد الزواج في بعض الحالات، وتقول لك راني متقلقة، نحب تصير كيما العملية هي باش نقصروا في الشفرات هذوما.